ولادي بيقوموا بالليل مفزوعين جدا والله العظيم، والله وبنتي تعبانه واللي هم شافوه مني ومن ابوه. والله العظيم ما كانت حالتنا كده، اقسم بالله احنا كنا مبسوطين، بس هو اللي ما بقولوش الا يا رب. حكايه صعبه لكن بنقولها عشان محدش يكررها وتخلي بالكم. ام وليد. ايوه ام وليد. ازيك يا ام وليد؟ الحمد لله. ازي حضرتك؟ قولي الموضوع كده بسرعه لانه يعني السنين والتعب وانتوا السبب في كده. ايه اللي حصل؟ ايوه السبب، انا جوزي كان تاجر سمك وكانت حالتنا مبسوطه وكان عندنا عربيه وبيت والدنيا كانت عندنا حلوه وكانت حالتنا مبسوطه. فواحد جال جوزي قال له انا شغلني معاك في السمك، هات لي سمك وشغلني، انا مش لاقي اوكل بيتي ولا اوكل عيالي. فجوزي ضمنه في المزارع السمك وعشان يجيب له سمك، فابتدى ده المزرعه ده المعلم ده يديله وده يديله وده يديله، التاني نصب في حوالي 300 وحاجه وخلع، وانا جوزي اللي اتدبس فيهم. جوزي انا اللي كان ماضي. ثانيه واحده، مضى على 300,000؟ لا انا كان جوزي، لا هو التاني ما مضاش على حاجه. انا جوزي انا اللي كان ماضي عند كل واحد عشان بيشيل بال100 وبال100 وحاجه منهم سمك، فكل واحد لازم بيضمن حقه، فواخدين ورق على جوزي، عقد وكاله وصلات امانه على جوزي. بكام بقى؟ هم بيبقوا واخدين كده، واخدين احتياطاتهم. يعني هيتاجر معاهم، خش امضي على الورق. ايوه امضي على الورق. فجوزي عمل كده وخلى ان كان في معامله بينهم وبينهم، وكانت والله ما فيش اي حاجه بيننا وبين الناس دي. التاني لما هرب فوجئ جوزي ان الناس طلبت جوزي بالفلوس. طب انا يا جماعه ما انا هعمل ايه؟ طب ما انا قلت لكم كنت عرفوني ومش عرفوني. قالوا ما اللي احنا انت اللي ضامنه وانت اللي قلت ادوله. فاحنا ما نعرفوش حاجه. جوزي كان جايب عربيه السمك وجاي اتمسك في كوبري سوق، على كوبري سوق كفر الشيخ. قبضوا عليه عشان الورق اللي مرض. لقينا الناس شاكيه جوزي واخدين عليه احكام نهائيه بالتوكيلات، واحنا ما كناش نعرف اي حاجه بالشيكيه دي. فجوزي ازاي ومش ازاي، جوزي اتحبس وكده. وما انت عملتي ايه بقى عشان تنقذي جوزك؟ انا جبت توك توك كان واحد بيدي فلوس لجوزي يشغلها. جبت توك توك وطلعت جوزي من السجن، وبعت بيتي وبعت حاجه بيتي عشان اطلع جوزي من السجن. وتوك توك مضيت على ورق؟ مضيت على 24 نص امان. وبعدين تنتني ادفع كمبياله كل شهر 2300. فبعد كده ما قدرتش ان انا ادفع، لان انا جوزي برضك في حكايه برضك حصلت معاه تاني. في ناس دوروا له ارض زراعيه وكده، واحنا ما نعرفش حاجه عن الارض الزراعيه دي. فوجئ برضك في واضح ان هي كلها مشاكل، بس هي كل الحكايه انها ضمنت جابت توك توك بحوالي حاجه و20,000 جنيه اللي اتاخرت في سدادهم. مش كده؟ 23,000 جنيه 23,000 اتاخرت عليهم. جالك حكم بالحبس انت؟ جالي حكم والحكومه خدتني. خلي بالكوا وانت عاوز تتاجر بتمضي، فبتخرب بيتك انت ومراتك يتقبض عليها. بعد ما اتقبض عليه حاولت تنقذ جوزها، النتيجه ان جوزها اتحبس وبعدين خرجته وبعدين هي اتقبض عليها واتحبستي. ايوه قعدت يومين وانا بنتي كانت حالتها صعبه. انا معايا بنتي تعبانه، الدم مش واصل للمخ، وانا عشان عيالي كانوا متبهدلين وجوزي محبوس، هروح فين بيهم؟ وبحت بيتي وبحت كل حاجه، هروح فين؟ ام وليد اللي من البحيره تواصلت معانا مع مصر الخير، الحمد لله تم سداد الفلوس اللي عليها، وانت كده خلاص خلصت الموضوع الحمد لله. خلصت الدين 23,000 جنيه بتاع التوك توك اللي انا كنت واخده منه. الحمد لله. لسه في مشاكل تانية بسرعه كده؟ ايوه جوزي لسه عليه ديون. لعالم. حوالي كام؟ جوزي عليه حوالي 46,000 جنيه. بعت البيت وكل حاجه راحت واتحبس وهي اتحبست. دي النتيجه بعد سنين. ما تمضوش على اي ورقه، عاوز تتاجر على قدك، تحلم على قدك. هو حد يقول لك بقى واعلانات خش امضي؟ ما حدش يضمن حد. انا جوزي ضمن احنا تخرب بيتنا. انا كان معايا ذهب ومعانا عربيه وبيتنا وحالتنا كانت حلوه، ما تخربش بيتنا الا لما جوزي ضمن واحد والتاني هرب، واحنا اللي اتدبسنا فيه. ده الجواب يا ست، نقول لك مبروك. والهديه بتاعت العيد انه المبلغ اللي عليها 23,500 مصر الخير، بشكرهم الف شكر، سددوا لها ده. وهنشوف موضوع جوزها وائل اللي من البحيره. القصه لسه ممتده، بس في حاجه هتمضي خلي بالك، هتضمن خلي بالك. وهي ضمن جوزها اللي ضمن كذا، في دايره مش راضيه تخلص امتى؟ ربنا اعلم.